كثير سواء هنا بهذا القاعة المغطاة لمدينة طنطا وكذلك عبر المتابعة عبر قناة الرياضية. إذا انطلقت المقابلة يا السادة والسيدات. نذكر بالنسبة لحكام المقابلة عبد العزيز الوزاني ورشيد الصادقي من عصبة الدار البيضاء. الكرة الأولى ستكون من جانب فريق وداد السمر. هذه محاولة مع البداية غير موفق، تدخل كان جيد من جانب الحارس عبد الصمد اللطبي. كنعرفوا بانه الحارس عبد الرحيم شحو للاسف اكيد اليوم امس تصاب في النصف النهائي اللي جمعات فريق رجاء قادر بالكوكب المراكشي، هو سيغيب عن هذا المقابله. كنعرفوا قيمه ديال عبد الرحيم شحو كحارس دولي، لكن اليوم المأموريه والمهمه ستكون على عاتق الحارس عبد الرحمن عبد الصمد اللطبي، كذلك حارس جيد وعنده امكانيات جيده. نتمنى الشفاء العاجل للحارس الدولي عبد الرحيم شحو، نتمنى ان الاصابه ما تكونش خطيره باش يرجع للميادين في اقرب سرعه. والحمد لله ان الحارس البديل البارح كان في المستوى هذه بدايه شميله من رشا كدير. اذا رشا كدير كيبدا المباراه بالهدف من جانب حسن الكشرادي. اذا حسن الكشرادي كيتمكن من تسجيل الهدف الاول لفائده رشا كدير. ردات الفعل كتجي بشكل سريع من جانب اكيد اللاعب فريق وداد السمر، اللاعب طاتي. اليوم الاعتماد على الاسماء المؤثره، الاعتماد على الاسماء اللي غتقدم اكيد الاضافه من جانب الفريقين معا. هدف مقابل هدف، مباراه كتبدا بشكل مثير من جانب الفريقين معا. اذا الكره لفائده فريق رشا قادر في وضعيه هجوميه. تبادل الكره مشات من جانب من كانت من جانب انكو. نشوفوا عمليه ديال التمويه من امين حرشاوي، كان خطا وكان سوء تفاهم في الكره الاخيره. نعم. بالفعل خطا على مستوى التمرير. اذا هدف مقابل هدف، اكيد المباراه ما غتكونش سهله للطرفين معا. الضغط النفسي هو اللي تيأثر على اللاعبين في بدايات المباراه باش يخليهم يديروا هذه الاخطاء هذه ديال التقنيه. اذا الان في وضعيه هجوميه فريق وداد السماره. هذا رشيد حامد شات لأسامة الشايف. رشيد هذا عطاتي البحث على التمرير، هذه فرصه. هناك خطا سعد الامطار لفائده فريق وداد السماره لفائده العلوي المادي، لاعب السابق لاتحاد النواصر موسمين رفقه فريق وداد السماره. هذه كره كترجع لفائده فريق رشا. الان كيحاولوا انه يهدئوا الوضع بناء هجمه من جديد لفائده فريق رشا كدير. هذا التمرير شميله من يانيك، هدف رائع شميله من يانيك يسجل الهدف الثاني. اللاعب الكونغولي الكونغو برازيل 22 سنه يوقع على الهدف الاول. بالنسبه للهدف الثاني لفريق رجاء قادر، هدفين مقابل واحد. فريق السماره عنده لاعب طاتي من الكونغو، نفس الشيء بالنسبه لفريق رجاء قادر اللي عندهم لاعب من نفس البلد اللي هو يانيك. هذه محاوله لفريق وداد السماره. الفريقين معا يلعبان في الدفاع ب 3-2-1، دفاع متقدم وخص هذه محاولة شميلة. طاتي يسجل الهدف للمرة الثانية، يسجل الهدف، يسجل الهدف الثاني الشخصي له في المقابلة والثاني لفريقه. طاتي كوستاديس 5 سنوات، أقول 5 سنوات رفقة فريق وداد السمارة. قال بأنه يأمل أن يكمل مسيرته الكروية رفقة فريق وداد السمارة، لأنه أكيد يعني وجد كل الظروف فريق وداد السمارة وكذلك علاقة جميلة بين مكونات فريق وداد السمارة وساكنة مدينة السمارة مع هذا اللاعب طاتي كوستاديس 5 سنوات رفقة فريق وداد السمارة. نعم، قوة وداد السمارة هو الاستقرار التقني والاستقرار من ناحية التركيبة البشرية. نفس اللاعبين عندهم تيلعبوا منذ سنوات عديدة وتيلعبوا على المستوى الوطني والمستوى وفي المحافل الإفريقية، وبالتالي اكتسبوا واحد التجربة بيناتهم. واحد اذا خطر تعرض ديال امتار لفائده فريق رجاء اكادير. الان محاوله ديال التسديد، شميله كتجي من جانب حسن الكشرادي. الهدف الثاني لحسن الكشرادي من اللاعبين المميزين في التشكيله ديال فريق رجاء اكادير. لاعب واعد، لاعب عنده مميزات قويه من ناحيه التقنيات الفرديه، ولاعب اللي عنده مستوى كبير، وبين خلال المنافسات النهائيه بانه غيكون ان شاء الله الضربه اللاعب القوي بفريق رجاء قادر ولما لا المنتخب الوطني. نشوفوا محاوله لوداد السماره. طاتي يتحصل على خطا سعد الامطار لفريق وداد السماره. تابعنا هدف هنا وهدف هناك،
ومحاولة لوداد السمر. رشيد الحامد، خطأ. رشيد الحامد يتحصل على الخطأ، أو لفائدة فريق رشيا قادير. 3 مقابل 2. الآن غتكون وضعية مناسبة لفريق رشيا قادير من أجل إضافة هدف آخر، باعتبار أنه في الوضعية الهجومية. هذه كرة تلعب من جانب رضوان براوط، لاعب متألق فريق رشيا قادير، مشات من امين حرشاوي، رجعت لامين حرشاوي، وصلت لفائده انكاو يانيك. تبادل الكره بهذه الطريقه، تصل لعبد الهادي الشاكيري من جديد، كره في الجهه اليسرى. امين حرشاوي تلعب بهذه الطريقه، البحث على التسديد. حسن الكشراطي، هذه فرصه من طرف انكاو يانيك اللاعب الكونغولي. وكنعرفوا من الميزه ديال الفريقين معنا على مستوى اكيد الاسلوب اللي كيلعب به كل فريق، انه يعني الدور الدفاعي والاسلوب الدفاعي جيد من جانب الفريقين معا، كذلك حتى على مستوى الادوار الهجوميه. اليوم حوار بين المدربين، حوار غيكون مميز في رقعه او غيتجسد في رقعه الميدان من جانب الفريقين معا. كره لفريق رشيا قادير، هذه تلعب تمريره خاطئه، لكن هناك خطا بالفعل واضح، خطا لفائده فريق رشيا قادير. تلعب كره بالشكل سريع، غترجع من ياسين بيلحو، مشات للحارس، تلعب بشكل سريع الكونتر اتاك. هذا رشيد يضيع، رشيد يضيع. صراحة هجمة مرتدة ما كانش خصها تضيع في هذا الوقت هذا باش يدخل وداد السمارة في المباراة، لكن الحارس كان في المستوى ديال التصدي ديالو، كان مستوى رائع. عبد الصمان اللاتيبي حارس فريق رشيا قادير، تدخل موفق. اذا نشوفوا وضعيه هجوميه لفائده فريق رشيا قادير. تلعب من حسن الكشرالي، مشات يمين حرشاوي، وصلت من انكاو بهذه الطريقه. تبادل كره عبد الهادي الشاكيري، تلعب في الجهه اليسرى. نشوفوا رده فعل من حرشاوي ردها لفائده لاعب حسن الكشرالي. تلعب من طرف انكاو يانيك. الحكم يشير خطا. مباراة أيها السادة والسيدات كتبان فيها ندية. هذه محاولة جميلة للاختراق، لكن الاختراق لم يكن بشكل جيد، وتعود من جديد لفائدة فريق. تقنية رائعة من اللاعب يانيك، ولكن ما قدرش انه يكمل اللقطة بتسجيل الهدف. إذا نشوفوا محاولة ديال وداد السمارة. هذا طاتي، خطأ تعديل الأمتار، مشات من طاتي لأسامة. طاتي من جديد أسامة الشيف. طاتي ينتظر العفو، ينتظر الدعم. هذا العلوي المادي، مشات من رشيد بريرة. متقدم قوي وتهاجم الكرة، بالتالي لقاو صعوبة انهم يخترقوا باللاعب الفردي. 17 يقول الحكم لفائدة فريق وداد السمارة. بعد الكرة الأخيرة غتكون فرصة مواتية لتسجيل الهدف الثالث، وهدف غيكون هدف التعادل. إذا نشوفوا عملية ديال التنفيذ. 3 مقابل 2، 7 دقائق 47 ثانية. اختصاص رشيد حامد عميد الفريق ولاعب المنتخب الوطني. رشيد حامد، فرصة لتعديل النتيجة من جانب رشيد يسجل الهدف رشيد حامد. لقطة رائعة من تسجيل الهدف. إذن رشيد حامد يسجل الهدف، وتصبح النتيجة 3 ديال الهدف مقابل 3 نتيجة التعادل. الآن فريق رشيا قادير في وضعية هجومية. كرة تلعب لعناصر الرشيد. دفاع متقدم من طرف وداد السمارة باش يبعدوا التسديدات القوية للاعبين من شوفوا حسن الكشرادي. حسن هذه التمريرة جميلة من عبد الهادي الشاكيري، لاعب محوري من عبد الهادي الشاكيري. 33 عبد الهادي الشاكيري 31 سنة. شوف تمريرة ذكية الشاكيري اللي شغل القصة على النحو الجيد. إذا هدف رابع، 4 مقابل 3. لوحده تم تمرير كرة حاسمة في ظروف جيدة. السيناريو اللي كنا تابعناه في نهاية ديال البطولة الوطنية كان دائما فريق رشيا قادير في الشوط الأول هو صاحب المباراة، هو صاحب التقدم، ووداد حتى التعادل. شميلة من عبد الصمد اللاتيبي، شميلة من حارس فريق رشيا قادير. تصدي رائع من الحارس الشاب رجاء
اللي كان في المستوى في هذا شوف تفاعل من المدرب مجيد الساوي. اكيد يتحسر على ضياع كره كانت في المتناول بالنسبه لعناصر فريق رجاء قدير. نتيجه 4 مقابل 3. كره مشات لفائده 8 لفائده عناصر فريق وداد السماره. خطا يشير الحكم المسعودي. يواصل تقديم التعليمات لعناصر فريق وداد السماره. نفس السيناريو اللي تابعناه في نهايه البطوله، ام انه رجاء قدير اليوم يعرف بانه يعني إذا ترك الفرصة لوداد السمارة يمشي بنفس الطريقة وبنفس النسق وبنفس الأسلوب اللي قدمه في نهاية البطولة الوطنية قد يخسر أكيد لقب كأس العرش. لذلك تحدثنا عليه بلغة المعطيات. مباراة مفتوحة على كل الاحتمالات. فريق رجاء قدير بإمكانه الفوز باللقب، ووداد السمارة بإمكانه كذلك الفوز باللقب. بين هذا وذاك سيظفر بلقب أغلى الكؤوس. كرة تلعب من جانب وسام الشيف. مشات رشيد حامد لفائدة طاتي لعبها بهذه الطريقة، ملعوبة من طرف يوسف طماح لرشيد الحامد. التمريرة من اتجاه الشيف البحث على المساندة. يعني دفاع متقدم من جانب عناصر فريق رجاء قدير، ما مخلينش فريق وداد السمارة يلعب الكرة بالطريقة اللي يتمناها الفريق. هذا طاتي دائما يبقى صاحب المبادرة الفردية. لحد الان هناك تفوق بالنسبه للدفاع فريق رجاء قدير اللي عنده رغبه اكيده انه يسترجع الكرات، وغير دليل على هذا اللي تحدثنا عليه. يعني طاتي بحث على الحل الفردي، يرتق وسدد كره كتوجد الحارس الى حدود اللحظه. يعني مقدم مقابله جيده عند الصمد اللاتيبي حارس مرمى فريق رجاء قدير. 4 مقابل 3 كره لابناء قدير لفائده رجاء قدير. مشات هناك من جانب حسن الكشرادي، رجعت الامين حرشاوي، وصلت لانكا ولعبت في الجهه اليمنى. تعود من جديد محاوله للرجاء البحث على الاختراق وتسديد ضايعه. محاوله من اجل استغلال هذه المحاوله. فرصه هذه شميله هدف رائع من لاعب الجناح. شميله من الجناح. يرتقي ياسين بالحوب وكيسجل الهدف لفائده فريق رجاء قدير. 5 مقابل 3. هذه شميله من ياسين بالحو على مستوى الرواق الايسر. لاعب الجناح استغل الهفوه من جانب عناصر فريق وداد السماره، وقع الهدف الخامس. 5 مقابل 3 الفارق ديال هدفين. محاوله لفائده وداد السماره. طاتي مشات لوسام الشايف لبالحو. أسامة هذه شميلة على الطاير. فرصة لكن الحكم قبل ذلك قال بأنه هناك خطأ. لحد الان باقا وداد السمارة تلعب بالفرديات على خلاف فريق رجاء قدير اللي تيلعب لعب جماعي منظم في الهجوم. اذا نشوفوا المحاوله ديال رشيد حامد. هذا طاتي مره لاسامه الشايف. اختيرو هدف اسامه الشايف. هذه شميله من اسامه الشايف كانت شفتوا جيده في اتجاه شباك الحارس عبد الصمد اللطيبي بمجهودات فرديه. هدف رائع. اذا اسامه الشايف كيتمكن من تسجيل الهدف. هدف الرابع. 4 ديال الاهداف من توقيع فريق وداد السماره و5 لفريق رجاء قدير. امين الحرشاوي قايم بدور رائع في الهجوم من خلال تنظيم الحملات الهجومات بالمنطقه بطريقه جماعيه بطريقه منظمه. لا لاحظتوا تيبقى الايقاع وتغيير الايقاع هو اللي ناقص. هذه محاولة رجاء قدير. هناك خطا بالفعل واضح. خطا واضح يشير الحكم للاعب انكاوياني 22 سنه. مشات كرة لحسن الكشرادي. حسن ينتظر المساند امين حرشاوي ليانيك. هذه محاولة يضيع على راس الهدف من رجاء. ديال القوة الضريبة تصديات ديال العروس اللي ضد جماعية او فردية على راس. الكونتر اتاك كان من جانب رشيد على الهدف الخامس لفائدة فريق وداد السمارة. شوفوا الطريقة تمريرة من طاتي لرشيد موه بهذه الطريقة، وتمكن هذا المرة من هزم الحارس عبد الصمد اللطيبي. 5 مقابل 5. شوف متكافئ بين الفريقين. كل فريق باقي عنده رغبة انه يبين المستوى ديالو، باقي عنده رغبة انه يفوز باللقب.
أن يكون فريق رشيد غدير في وضعية وحوار المدربين يتوصل مستوى دوكة البدلاء. كيف ستكون القراءة التقنية؟ كيف سيتعامل كل مدرب مع طوارد المقابلة المشوقة من جانب الفريقين معا؟ مشات كرة لأكادير، هذا من حشاوي هذا يبدو لدى يانيك البحث على التسديد، فرصة لكن بعيدة منه. خطأ لفائدة الفريق رشيد غدير عن كويانيك. رمية 9 أمتار صحيحة. كيبقى من بين نقاط قوة فريق رشيد غدير. إذا تلعب كرة من حسن الكشرادي، رجعت لحسان، هذا امين حرشاوي يلعبها اماميه ليانيك البحث على التمرير. نشوفوا امين حرشاوي تمريره ذكيه متابعه لمحلول. هدف رائع من هدف شميل من الجناح اللاعب رضوان براوط، يسجل رضوان براوط هدف السادس لفائده فريق رشيد غدير. تصبح النتيجه الساده والسيدات 6 مقابل 5. ونشوفوا رده الفعل من جانب فريق وداد السماره كيف ستكون من خلال هذه المحاولة. قوة رجاء غدير أنها تتشكل خطورة في الهجوم في كل موعد اللاعب. لاحظتوا كيسجلوا من كل الأطراف، تيسجلوا من الأجنحة اليمنى واليسرى، تيسجلوا من وسط الملعب. الخطأ يشير الحكم، خطأ تعديل الأمتار لفائدة فريق وداد السمارة. إذا غيتلعب من العلوي المهدي، مشات ليه طاتي العلوي، تمريرته خاطئة المتابعة. هدف من جانب من جانب هذا اللاعب رشيد حامد، يسجل رشيد حامد هدف لفائدة فريق وداد السمارة. نذكر والهدف الثالث خطأ من رشيد غدير. الآن غيخلي الوضعية لفريق وداد السمارة يبحث على هدف رقم 7، محاولة وهناك رمية ديال 7 أمتار، رمية 7 أمتار لفريق وداد السمارة. الآن يعني كنلاحظوا بانه رجع في النتيجه وغتكون عنده فرصه مواتيه من اجل تسجيل الهدف. الخطا كان بهذه الطريقه، خطا تقني من لاعب مهدي مهايس اللي تحول الى هجمه مضاده دفاعيه، هي اعطت ضربه جزاء. مهايس يقدم مقابله شميله في مباراه نصف النهائي. هذا رشيد حامد، رشيد هدف لفائده رشيد حامد. نذكر هو الهدف الشخصي الرابع لرشيد الحامد من اصل 7 ديال الاهداف. رشيد حامد سجل 4 ديال الاهداف الان، والنتيجه 7 مقابل 6. والاحتفاليه من جانب جمهور فريق وداد السمارة. تبع ان اللاعب يلعب بنفس المستوى اللي يلعب فيه في نصف النهائي، كان اداؤه رائع، كان هو اللي يحسن اللقاء لصالح رجاء غدير. اذا الكره لفائده فريق رشيد غدير، محاوله ديال التمرير من عبد الهادي الشاكيري، مشات لفائده 8 من حرشاوي ليانيك، رجعت للحرشاوي في اليوم الحرشاوي من جديد. هذا الحرشاوي تمريره ذكيه، هذه ذكيه رائعه من امين الحرشاوي. تبادل كروي جيد من جانب عناصر فريق رشيد غدير بين الحرشاوي وبين ياسين بلعو. والتمريره الحاسمه، الهدف الثاني الشخصي له في المقابله ورقم 7 لفريقه. والتمريره الحاسمه ديال امين الحرشاوي اللي كانت هديه للاعب المحوري. إذا 7 مقابل 7. أن الكرة تلعب لفائدة فريق وداد السمارة. تاتي مشات من المهدي، تلعب لرشيد حامد في الجهة اليمنى، كانت لأسامة الشايف لرشيد في الطاتي. خطأ كتمشي لفائدة فريق رشيد غدير. الكونترول توك هذه محاولة يضيع رشيد صادق. اول حمله مضاده لفريق رجاء غدير، لكن للاسف ما عرفوش يستمروا. تألق الحارس على العروسي في الكره الاخيره اللي كانت من رشيد صديق. هذه محاوله وداد السمارة. طاتي شوف طاتي كيتحصل على خطا لفريق وداد السمارة. 7 مقابل 7، 17 دقيقه 32 ثانيه. مباراه فيها نديه، فيها تكافؤ، فيها هدف لرشيد غدير وهدف لوداد السمارة، والمحصله الى حدود لحظه 7 مقابل 7. ايقاع متكافئ لحد الان بين الفريقين، عطاء متميز للفريقين خصوصا من ناحيه ديال الدفاع. لاعب طاتي الضربه القويه لفريق وداد السمارة، باقي ما ظهرش بالمستوى الجيد في هذه المباراه هذه. رجاء الدافعين اللي تيلعبوا امامه اللي قايمين بالواجب ديالهم، كيعرفوا قيمه طاتي في التشكيله ديال الفريق وداد السمارة، لذلك كنشوفوا مضيقين عليه الخناق بالشكل واضح. هذا لاعب امين الحرشاوي، لاعب دولي 26 سنه،
لاعب رقم 26 رقم 90 في صفوف فريق رشيد أكادير. خطأ لفريق وداد الصمارة. غيتلعب من جانب مال من جانب اللاعب العلوي المهدي. موسمين رفقة فريق وداد الصمارة. طاتي مشات لأسامة. اختراع هدف رائع من الجناح الايمن. أسامة الشايف الجناح الايمن يرتقي ويستغل الفرصة على النحو الجيد. اذا محاولة لأسامة الشايف اللي كيسجل الهدف الشخصي الثاني لأسامة الشايف، لاعب السابق لأولمبيك خريبكا من مدرسة أولمبيك خريبكا. موسمين رفقة فريق وداد الصمارة. اكيد تمكن بالاحتفال بلقبين غاليين الموسم الماضي ولقب هذا الموسم في البطولة الوطنية. هل سيتمكن من جديد من الاحتفال بلقب كأس العرش؟ كل المعطيات كما قلت تبقى واردة في هذه المقابلة، والحظوظ متكافئة من الفريقين. معنا هذه كرة لرشيد أكادير، هذه تمريرة فرصة لفائدة من حرشاوي مر كرة لكن مقطوعة، خطأ بالفعل واضح، خطأ لفائدة فريق وداد الصمارة. هجوم عبد الهادي الشكيري يلعبها بهذه الطريقة. التسديدة كانت ربما غير مركزة من أمين حرشاوي. رجعت وداد الصمارة يضيع فرصة من الفرص التي تضيع، خصوصا انك امام الحارس، حارس فريق رشيد أكادير اللي كانت كرة ديال مراد الحو فريق لكن ديما نشوفوا التقييم عبد الهادي عصام اللاطي بالحارس فريق رشيد أكادير. كان فيها من جانب لاعب وداد الصمارة. لاعب العلوي على الختام يعني في استرجاع هذه الكرة الحاسمة والمهمة من خلال هذه الهجمة المرتدة. للأسف اللاعب بالحو كان بإمكانه يستعل الفريق من خلال الهجمة الفردية اللي دار، ولكن المستوى الرائع ديال الحارس الشاب هو اللي خلى أنه يضيع هذه الفرصة. هذا اللاعب العلوي المهدي لاعب فريق وداد الصمارة. سلامة كل اللاعبين. في الأكيد أن مباراة نصف النهائي والإيقاع ديالها واللي تميزت بها غتأثر على اللياقة البدنية للفريقين، لأن اللاعبين ديال الفريقين بجوج قدموا واحد المستوى البدني قوي باش يحسموا اللقاء لصالحهم، وبالتالي غيكون عليه تأثير سلبي في هذه النهاية. إذا أكيد في انتظار استئناف اللعب وفي انتظار تغير المعطيات بين الفينة والأخرى من جانب الفريقين معا. وستلعب لفريق وداد الصمارة من العلوي. كل الفريقين تيلعبوا بدفاع متقدم، وبالتالي فاللاعب بلاعبين محورين تنظن انهم بين الحلول اللي خصهم اللي يقدروا يديروا الفريقين من خلال الجير بدون كره او بالكره ديال اللاعبين الاجنحه او لاعب من المنطقه الخلفيه. شوفوا المحاوله ديال الطاطي، وهي الطريقه اللي دارت دابا وداد الصمارة من خلال الجناح الايسر اللي دخل كلاعب محوري ثاني. اذا الطاطي تمريره لاسامه الشايف، مشات لي طاطي، محاصر طاطي من طرف لاعبين ديال فريق رشيد أكادير قايمين بدور دفاعي مميز، اقول مميز في هذا الشوط الاول. لذلك شوف انه طاطي ماشي هو الطاطي اللي تابعنا في مجموعه مقابلات. شوف تسديده بدون عنوان طاطي او التصدي من القائمه الافقي، التسرع بالفعل كان في الكره الاخيره. اذا 8 مقابل 7 تقدم من جانب فريق وداد الصمارة وفريق رشيد أكادير. والان اللي غيبحث من تعديل النتيجه لعناصر ديال فريق اتحاد طنجه. كذلك اللي نقدر نقولوا فريق محترم، فريق اللي قدم مستوى كبير في مقابله يوم امس امام فريق وداد الصمارة اتحاد طنجه، اللي هنا مشى بهذا النسق وبهذا المستوى اللي قدم في هذا الموسم، فنتوقعوا انه يكون من الفرق الكبيره في الموسم المقبل. فاتحاد طنجه فريق قوي، فريق عريق في الساحه الوطنيه ديال كره اليد، فريق اللي كان دائما، وهذه السنه هذه رغم انه مر بواحد الظروف اللي ما خلاه انه يكون في
الدماء، الا انه في النصف النهائي بهر كل المتتبعين لا اللي حضروا مباشره ولا عبر التلفاز، بهرهم بهذا المستوى الرائع اللي قدموه في النصف النهائي. ولولا سوء الحظ، نقدر نقول لك سوء الحظ، كان بامكانه انه ينتصر على وداد السماره ويلعب النهائي. وهنايا انني تنشكر على كل المكونات ديال اتحاد طنجه، لا المكتب ولا الاطر التقنيه ولا اللاعبين، لانهم تحفونا بمباراه في المستوى في النصف النهائي. بالفعل، وما ننساوش كذلك الكوكب المراكشي، كوكب اكيد اسم كبير في كره اليد المغربيه. الكوكب كذلك ربما يبحث لي يستعيد قوته، يستعيد ذكرياته، يستعيد مجده. كنعرفوا انه الكوكب دائما من الانديه القويه على الصعيد الوطني. صراحه نعم، الكوكب فهي قلعه ديال كره اليد المغربيه، تاريخ ديال كره اليد المغربيه، وفريق محترم، فريق اللي كتسمى من قطر من قواطر كره اليد المغربيه. والبارح كان في نصف النهايه انه مع خصم عنيد ورجاء قدير، للاسف ما تمكنش انه يحسم اللقاء لصالحه. اذا هذا هو التنافس، اكيد هناك فرق تنهزم وهناك فرق ستنافس على اللقب كما هو الشان في هذه المقابله بين وداد السماره ورجاء قدير. اذا تلعب وداد السماره، خطا تقني للاعب الجناح اللي دخل في الدائره، للاسف ما استغلوش، ما استثمروش الوقت المستقطع اللي قدموه المدرب باش يعطيهم نصائح وتعليمات جديده. نتمنى انهم يتداركوا من خلال الهجمات المقبله. اذا محاوله لفريق وداد السماره مشات في اتجاه طاتي كيبحث على الاختراق، غادي يتمرر على شميلو الاجمل والحارس عبد الصمد لاتيبي. عبد الصمد لاتيبي 24 سنه، عبد الصمد لحد الان لاعب في المستوى، حارس في المستوى، مقدم اداء رائع. نتمنى انه يبقى على هذا الايقاع طيله المباراه. محاوله لفريق وداد السماره، الحكم كيشوف هناك خطا تعديل امتار لفريق الوداد، مشات لي طاتي. لاعب فردي الان من ناحيه وداد السماره اللي تعتمد على اللعب الفردي الجماعي، على خلاف رجاء قدير اللي عندها لاعب جماعي ممتاز. اذا خطا تعديل امتار من شديد، غيتلعب لفريق وداد السماره من العلوي المهدي. العلوي لأسامة الشايف، أسامة الحاول يلعب كرة أرضية تعود في اتجاه نصف ملعب فريق وداد السمارة. نشوفوا المحاولة، كانت تمريرة من لاعب يوسف طماح بعيدة ضيعة، يسترجعها فريق رشيد. من خلال هذا الخطأ سيلعب أكيد من طرف اللاعبين ديال فريق رشيد لتدارك التعادل من خلال الحملة هذه. إذا كرة على مستوى الجهة اليمنى، هذا اللاعب رقم 9 عرض واضح، مشات ليانيك تصل يمين حرشاوي وصلها اللاعب حسن الكشرادي لحرشاوي ليانيك يبحث على الحل الفردي في هذه الكرة، هذه تمريرة خاطئة، كان سبق الكرة هو اللاعب مراد بارحو، لكن الحكم شاف الخطأ. إذا غيتلعب الخطأ من عبد الهادي الشاكري ليانيك اليمين حرشاوي رجعت كره من جديد، تبادل بهذه الطريقه من اللاعبين ديال فريق رشيد كبير. شوف يانيك تمريره محاوله فرصه تسديد رائعه من امين حرشاوي على العروسي، كيدخل في الوقت المناسب. هذه محاوله امين بلحو يا بارحو في السباق 28 يسجل الهدف الثالث في المقابله، وهدف التعادل بالنسبه لفريق رشا قدير. 8 مقابل 8. هناك من مزيد، اكيد سننتظر المزيد من جانب الفريقين. وقت مستقطع من جانب المدرب محمد المسعودي مدرب فريق وداد السماره، الشاف بانه هناك تسرع، هناك مجموعه من الهفوات لا على مستوى الدور الدفاعي ولا كذلك الهجومي، لذلك فضل انه ياخذ وقت من اجل تقديم مجموعه من التعليمات بالنسبه لعناصر فريق وداد السماره. شوف هنا التعليمات. نعم، لاحظنا تراخي ديال العناصر ديال وداد السماره، انهم ردوا كرات ولكن ما عرفوش يستثمروهم من خلال حملات مضاده، وطاحوا في اخطاء فرديه كثيره اللي عطات تفوق في الحمله بالنسبه لرجاء قادر، اللي تيبان بانه عنده طموح اكثر انه ينهي اللقاء لصالحه. والمتابعه متواصله اكيد لفعاليات هذا النهائي الجميل هنا بهذه المدينه الجميله، مدينه طنطان، احد مدن الاقاليم الصحراويه للمملكه. اكيد يعني صراحه هذا الموسم استمتعنا بتنظيم تظاهرات بالمدن الاقاليم الصحراويه للمملكه، سواء تظاهرات
وطنيه وكذلك تظاهرات قاريه كان اخرها في رياضه كره اليد بمدينه العيون بحاضره الاقاليم الصحراويه المملكه، بطوله افريقيا للانديه الفائزه بالكاس التي توجت فريق الزمالك المصري في مباراة كانت مثيرة، مباراة تنهي على حساب الترجي الرياضي التونسي اللي كان قبل ذلك تمكن بمدينة العيون، كان تمكن من الفوز بلقب السوبر وسيمثل أكيد القارة الإفريقية في منافسات بطولة العالم للأندية. لذلك أكيد شيء جميل أنه نشوفوا مثل هذه التظاهرات هنا بهذه المدن الخالية من وطننا الحبيب، لأنه كنلاحظوا التفاعل. هذا شمال مطاطي شمال هجمة منظمة جماعية أعطت هدف رائع وهدف سهل على خلاف اللعب الفردي اللي ما تعطيش نتائج إيجابية بالنسبة لفريق وداد سمارة. وبالتالي الحل الوحيد للهجوم هو أنه يعتمدوا على اللاعب المنظم الجماعي اللي كيعطي لوحات فنية رائعة في الملعب وتعطي حلول سهلة بالنسبة للمهاجمين. إذا 9 مقابل 8 الكرة اللي فادت فريق رشا أكادير. شوفوا هذا الفرصة، هذا الوضعية الهجومية للفريق الأكاديري. الآن يقف الند للند وداد سمارة متقدم بفريق الهدف. هذه التسديدة لكن الحارس حملة مرتدة العروسي، هذا الكونترا اتاك مشات بعيد على رشيد الحامدة وكيتمكن من كورته، وصلت للعروسي أكيد كيصعد من أجل المساهمة في هذا البناء الهجومي واستغلال رجوع الكرة من جانب لاعب رشيد حامد. هذا الحارس على عروسي ممتاز وذكي في التصديات ديالو، وتتلاحظ ان كل تصدي تيحاول انه يترجمه لحمله مضاده على رشيد اللاعب رشيد حامد. هذه الشميله تدخل اجمل من الحارس وتسرع للاعب في من عبد الصمد اللاتيبي. تعلق من الحارس عبد الصمد مشيت لفريق رشيد كدير دي فرصه تعادل. امين الحرشاوي يتمكن منها بالفعل، يتمكن منها بالفعل اكيد ويستغل الفرصه. امين الحرشاوي لاعب دولي 26 سنه، لاعب المنتخب الوطني الحرشاوي مراكز الاساسيه في تشكيله فريق رشا أكادير 9 مقابل 9. مؤهلات بدنيه وتقنيه رائعه لامين الحرشاوي اللي هو اللاعب المحوري ديال فريق رجاء أكادير. وشفنا ردة المسعودي اكيد غير راضي على تضييع بعض المحاولات، بعض الهجمات المرتده ديال فريق وداد سمارة في رجاء أكادير. كانت ردة الفعل ديالو ناجحه وتمكن من تسجيل هدف التعادل. إذا نشوفوا خطأ لفريق وداد سمارة 26 دقيقة على بعد حوالي أقل من 4 ديال الدقائق على نهاية الشوط الأول. غيكون أكيد مثير. طاتي بدأ يسترجع بعضا من إمكانياته. طاتي بدأ يسترجع بعضا من إمكانياته. الإمكانيات الفردية للاعب وليس اللاعب الجماعي، وبالتالي أصبح النتيجة 10 مقابل 9. الهدف ديال طاتي هو الهدف رقم 4 بالنسبة لطاتي في هذا الشوط الأول. إلى حدود اللحظة وداد سمارة الآن متقدم بفارق هدف، ورجاء أكادير الآن غيبحث على تسجيل هدف التعادل. فيما المدرب أكيد المدرب عبد المجيد الساولي اليوم لن يهدأ له البال حتى يتمكن فريقه من التتويج بلقب كأس العرش، وبذلك غتكون سعادة توصف بالنسبة لهذا المدرب أكيد اللي تولى في الدورات الأخيرة من البطولة الوطنية قيادة فريق رجاء أكادير وتمكن من الوصول للمباراة النهائية لا على مستوى البطولة ولا كذلك كأس العرش. رائع اللاعب الحارس على عروسي جانب رجاء أكادير محاولة دخول على المنطقة خطأ بالفعل غتمشي كرة لفريق رجاء أكادير. تسرع من جانب اللاعب ديال وداد سمارة من جانب فريق رجاء أكادير. تفاعل كبير من عشر الفريقين هناك بمدينة أكادير، مدينة ساحلة، مدينة جميلة، مدينة التي يعشق الشباب والرياضة السوسي عبر قيادة الرياضية أكيد يساند ويتمنى أن تكون الاحتفالية من جانب فريق رجاء أكادير. هدف رائع لأمين الحرشاوي. أمين الحرشاوي اللاعب الدولي المنتخب الوطني يتمكن من تسجيل الهدف. هدف تصبح النتيجة الآن تسديدة قوية من 9 أمتار اللي كانت مركزة ومميزة. تصبح النتيجة 10 مقابل 10. إذا تعادل 10 مقابل 10. إذا تعادل سجلوا فريق رجاء أكادير وحاول لفائدة فريق وداد سمارة.
إذا 28 دقيقة، النتيجة أكيد 10 مقابل 10 لفائدة فريق التعادل من جانب الفريقين معا. فيما نتابعوا الكرة ديال فريق وداد السمر. هذا طاتي تصدي رائع لمهدي مهيس، قصر على الزاوية. مشات كرة لفريق وداد السمارة، البحث على طاتي. شوف كيف استغل طاتي. تمريرة متميزة وحاسمة واللي ترجمها لطاتي الهدف. يسجل هدف رقم 11 مقابل 10. كانت جميلة. وشوف هذا حوار كان جميل. لاعب بلحو تمريرة حاسمة اللاعب طاتي اللي ترجمها الهدف. الموسم الثاني قدر رفقة فريق وداد السمارة، اللاعب السابق لفريق الفتح الرباطي. إذا مشات كرة لرجاء قدير، رضوان براوط ليانيك لعبها فاتي جامين حرشاوي ليانيك، حرشاوي من جديد وصلت لحسن الكشرادي لفائدة حرشاوي. البحث على الهفوة، تقدم جانب عناصر فريق وداد السمر الآن في الدور الدفاعي، يبحثون عن الحل والحل الفردي سيكون أيها السادة والسيدات من الخيارات المطروحة من جانب لاعب الفريقين. معنا يانيك تمرير فرصة، البحث على الهفوة، محاولة هدف رائع شميلة من يانيك، هدف التعادل 11 اشتعلت المقابلة. هدف لفائدة فريق وداد السمارة، هدف ياتي بالشكل السريع من جانب يوسف الطماح. طموحه كان كبير لتسجيل هدف اخر. يوسف الطماح رغم الإصابة اللي عنده في الركبة، إلا أنه حاول أنه يعاون الفريق ديالو يشارك معهم في هذه المباراة النهائية، ورغم الإصابة هو تيحاول يعطي ويساعد الفريق ديالو في التفوق. 12 مقابل 11 هذه غتكون آخر فرصة لفريق وداد السمارة لفائدة فريق رجاء قدير، يبحث على تعديل النتيجة. أقل من 7 ديال فرصة لرجاء قدير، البحث على تسجيل هدف التعادل، لكن هناك خطأ يشير الحكم. تلعب البحث على تصويب، لكن بعيدة من جانب اللاعب من حرشاوي. عموما شوط أول من جانب الفريقين معا.